زايد فلت ايديه والسيسي خد الطيارة وهرب بعد ان اهان البلاد ومؤسساتها العسكرية وكل شعبها ايما اهانة. العميل الصهيوني غادر البلاد بعد ان تأكد ان حقيقته تكشفت لشرطة البلاد وجيشها ومن قبلهم الشعب يطالب شرطته وجيشه بالانحياز اليه بلا مواربة. الشعب يطالب شرطته وجيشه بالانحياز اليه بلا مواربة. ففي النهاية لا بد ان ينحاز الشرفاء الى هذا الشعب الذي سحقه العميل الصهيوني وافقره وباع ترابه ونيله وغازه وحدوده البحرية. الشعب يثبت الليلة انه لم يمت وان رهاننا عليه بعد الله عز وجل كان رهانا صائبا وان مصر ولادة. ظن السيسي انه قد حبس مصر بعد ان اعتقل 100,000 من خيرة ابنائها وقتل الالاف وفرق بين ابناء الامة وحول اهلها شيعا. دول مسيحيين ودول مسلمين، دول اسياد ودول عبيد، دول خونة ودول اشراف. وها هي الايام تثبت ان هذا الشعب يعلم تماما من معه ومن عليه. ارض مصر تحتفل بالاحرار من الشعب ايا كانوا، مدنيين، مهندسين، اطباء، شباب، شرطة، جيش. لا تفلتوا هذه اللحظة ولا تسمحوا لاي من كان ان يفرق جمعكم ووحدتكم. اثبتوا وتوحدوا ولا تهتفوا الا لمصر ومصر فقط، لا احزاب، لا حركات، لا عداوات. فالعدو واحد فقط، العميل الصهيوني. انزل، انت مش لوحدك، انزل، الشعب كله ايد واحدة. النهاردة الكل ليه دوره. انتهى وقت الفرقة اللي في الشارع دلوقتي واللي في بيوتهم، كل واحد ليه دوره. كونوا في الشوارع. اللي ما يقدرش ينزل لسبب صحي كان او بحكم سنه او واحدة من امهاتنا الكبار، طمنوا اخواتكم اللي سبقوا وعلي صوتكم بالهتاف من قدام بيتك من بلكونتك، قول لهم ربنا معاكم، ادعي لهم، صفروا وزمروا وخبطوا وكلكسوا واهتفوا وقولوا الله اكبر الله اكبر. طمنوا اخواتكم واهلكم وقولوا لهم اطمن انت مش لوحدك. امال احنا قعدنا اسابيع نتدرب على ايه؟ سمعوا الدنيا صوتكم. الحكاية بدأت النهاردة ما انتهتش. اقول للاحرار وهم الاغلبية من قواتنا المسلحة انحازوا لشعبكم. اقول للاحرار من شرطتنا المصرية ضموا على شعبكم وكونوا لهم لا عليهم. وها انتم شاهدتم بأم اعينكم الخائن ينسل من البلاد بعد ان فضحه الله على كل الاصعدة وبعد ان استخدم كل اوراقه العفنة وفنانيه واعلامه وشيوخه اللي بقالهم اسبوع بيقولوا السيسي وليس مصر. بقالهم اسبوع بيهتفوا للسيسي وليس مصر. اقول للشعب اثبتوا في الشوارع والميادين ولا تعودوا الا ومصر متوضية. فمعركة الحرية والكرامة، معركة الخلاص لم تنتهي بعد. وانما النصر صبر ساعة يا مصر، انما النصر صبر ساعة والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. الله غالب.